اليوم جيتكم بريحة رمضان قبل وقتها، وصفة شوربة فريك عالمية خويا. شوف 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 يا واعر. اول حاجة نبداو بالمكونات كيما راني مستفهم لكم، تبداو به من الاولى للاخرى. اول حاجة عندي morceau تاع الدجاج، تقدر تخدم بالدجاج تقدر تخدم باللحم. عندي بصلة وثوم قطعهم قطع صغيرة ولا من الاحسن ارحيهم كيف كيف. طماطم الحب تعود ثاني مرحيه، بعدها تجي طماطم المصبره، بعدها يجيو les épices. عندي الملح، عندي الفلفل الاحمر، عندي الفلفل الاكحل، وعندي راس الحانوت. هنا واش عندي؟ عندي باين الفلفل كما راكم تشوفوا، وحده jambon دجاج، وعندي الحمص، وهنا عندي التشيشه تاعي الفريك، وهنا عندي واحد الدبشه. دركا نروح نجو نشوفوا طريقه التحضير. اول حاجة نبدا بالمادة الدهنية تاعي اللي هي الزيت ولا الزبدة كما بغيتو نتوما. هذه نسينا ما قلنالاش في المكونات. ما حطيت المادة الدهنية تاعي اللي هي الزيت، نجي نحط morceau تاع الدجاج ونخليه يبدا يتقلى مليح حتى يبدا ال couleur تاعي يروح للذهبي. نخليوه مليحة كيما حطيت لكم المكونات مستفين قبل، تبعوهم، حطوا واحدة ورا واحدة. بعد ما شفنا الدجاج تاعي راح ال couleur تاعو للذهبي وتقلى، نجو نضيفو المكون الثاني اللي هو البصل والثوم مرحيين، نكمل نحركهم حتى يذوبوا. ما تقلات البصلة والثوم نمشيو للمرحلة الثالثة ونزيدو طماطم الحب هذه، ونكملو نحركو ثاني نخلوها تتقلى. نروحو للمرحلة الرابعة نحطو طماطم مصبرة تاعي وخلوها تتقلى ثاني نحركها. بعد المرحلة اللي كملنا طماطم مصبرة نجي نلوحو les épices تاعنا ونحط الحمص في الكاوجة تاعنا ونكمل نحرك. بعد ما تقلى كلش في اللحظة هذه راح نجي نبدا نميه، مانيش نمرق، نميه. نكملو نميهو. الفيديو الجاي نعطيكم الفرق بين التميه والتمريق. خليوها juste ما تبدا تغلي، بعد نجي نحطو الفريك تاعنا. راكم تشوفوا راهي تغلي في اللحظة هذه، نجي نحط الفريك تاعي. انا وزنت هذه الكمية بزوز جميلات كبار تاع ماء. نغطيو عليها ونخلوها على نار متوسطه. اللحظة هذه نقدر نقولوا راهي طابت. واش نزيدو لها في الاخير؟ واحدة فلفل نفرمو عليها. انا الشوربة فريك تاعي راهي وجدت، تشوفوا ما شاء الله كيف دايرة. ما شاء الله. شوف ما شاء الله كيف جات. وكما تعرفوا الصحن تاع الجاري ما يحلاش غير الصحن تاع البوراك. شهيتكم طيبة وبنتها عالم اخر. شوف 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 يا واعرة بعد.